لازم نقاتل ان شاء الله على اللقبين المتبقيين بكل قوة ان شاء الله. اليوم ما شاء الله الجوائز هذه حاب تهديها لمين كابتن؟ واحدة لامي وواحدة لولدي. جميل، الله يخليهم لك. اليوم اخيرا كابتن، اليوم حمد الله اصبح رقم صعب بالتاكيد عند الجمهور الاتحادي، عند الادارة الاتحادية، اصبح بقاءه بالتاكيد مطلب. عبد الرزاق باقي؟ شوف، انا الحمد لله انا جد سعيد مع هذا الجمهور، جد فرحان، يعني من اول يوم جيت لهذا النادي واللهم لك الحمد، يعني الكل يعني يتعامل معايا باسلوب رائع، لا من اللعيبة ولا من الجمهور ولا من الادارة. الحمد لله انا مرتاح، وان شاء الله اتمنى اني ابقى باذن الله. تكلمت مع الادارة ولا باقي؟ ان شاء الله نتمنى ابقى ان شاء الله. شكرا. شكرا للكابتن عبد الرزاق حمد الله وايضا الكابتن احمد حجازي. راح نكون ان شاء الله.